أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من تحل به عقد المكاره، ويا من يفثأ به حد الشدائد، ويا من يلتمس منه المخرج إلى روح الفرج. ذلت لقدرتك الصعاب، وتسببت بلطفك الأسباب، وجرى بقدرتك القضاء، ومضت على إرادتك الأشياء. فهي بمشيتك دون قولك مؤتمرة، وبإراداتك دون نهيك منزجرة. أنت المدعو للمهمات، وأنت المفزع في الملمات. لا يندفع منها إلا ما دفعت، ولا ينكشف منها إلا ما كشفت. وقد نزل بي يا رب ما قد تكادني ثقله، وألم بي ما قد بهضني حمله. وبقدرتك أوردته علي، وبسلطانك وجهته إلي. فلا مصدر لما أوردت، ولا صارف لما وجهت، ولا فاتح لما أغلقت، ولا مغلق لما فتحت، ولا ميسر لما عسرت، ولا ناصر لما خذلت. فصل على محمد وآله، وافتح لي يا رب باب الفرج بقولك، واكسر عني سلطان الهم بحولك. وأنلني حسن النظر فيما شكوت، وأذقني حلاوة الصنع فيما سألت. وهب لي من لدنك رحمة، وفرجا هنيئا. واجعل لي من عندك مخرجا وحيا، ولا تشغلني بالاهتمام عن تعاهد فروضك واستعمال سنتك. فقد ضقت لما نزل بي يا رب ذرعا، وامتلأت بحمل ما حدث علي هما. وأنت القادر على كشف ما منيت به، ودفع ما وقعت فيه. فافعل بي ذلك وإن لم أستوجبه منك يا ذا العرش العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.